Hi. هيك مرة سألت ChatGPT انه دلني على طريق لحتى اوصل على ذوقك، هالمرة بدي اجربها مع رهف. قولي لهم hi. Hi. ليش عم تبكي؟ Okay، ضربتني ما بعرف ليش، عملت لها يعني. يلا جاهزة يا بابا؟ Hi. وصلنا على كوع. بابا يمين ولا شمال؟ شمال؟ ايه. Okay. رهوفة؟ ايه. يمين ولا شمال؟ شمال. شمال؟ ايه. Okay كله شمال؟ طيب يلا. شو نعست؟ لا. لا. شمس؟ لا. لا، شو لكان؟ وين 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 وين؟ بقسي. يمين ولا شمال؟ شمال. كمان شمال؟ طب يلا شمال. هي المشكلة مش هون، هي المشكلة إذا قالت بعد مرتين شمال حتنصدموا إنه وين حأوصل. يمين ولا شمال؟ شمال. وين؟ شمال؟ Okay شمال يلا. كله شمال؟ ها فتنا شمال. رافع قد ايه بتحبيني؟ هالقد بس؟ ايه بس. بس okay طيب. هلا قدامنا في كوع، please ما تقولي شمال. رهف يمين ولا شمال؟ شمال. كمان شمال. بتعرفي هلا وين صرنا؟ رجعتينا على البيت، يعني لكيت حوالين البيت ورجعت انا. بابا رجعتينا على البيت.